الكورنيش للجميع. هادشي كامل اللي كتشاهدوا امامكم على اليمين، كنتكلم على هادو اللي على اليمين، من طايتي، من ميامي، من تروبيكانا، من فينيزيا، من كلشي، من هادو كاملين كتشاهدوا امامكم. حتى حاجة ما غادا تبقى. الكورنيش غادي يتم التوسعة ديالو من اجل الاستعداد لكاس العالم. البنية التحتية لمدينة الدار البيضاء. هذا المقهى اللي امامكم ديال الزرقطوني، هذه حتى هي ملك ديال جماعة الدار البيضاء. هذه مكريه واحد المدة طويله، ولكن هادشي كامل حتى حاجة فيه ما غادي تبقى، غادي يبقى فقط الذكريات مع المقاهي اللي كنا كنجيو نبركو فيهم، لان كلشي غادي يتغير في مدينة الدار البيضاء. والحمد لله بان كاس العالم كاين الناس اللي ما باغينوش، تيقول لك لا هدموا الناس. كاين الناس اللي كيقول لك هادشي مزيان الاصلاح، وانا مع الاصلاح لان ضد العشوائي وما كنحملش العشوائي. وكاين الناس لان مسلكوا العشوائي ما باغيش الاصلاح. لا، الاصلاح هو اللي خاصو يكون، الاصلاح هو اللي خاصو يكون. المهم انا عطيتكم فقط بان في 2026 ان شاء الله غادي تعطى انطلاقة ديال تهيئات كورنيش عين دياب. هذا فقط خبر.